اتفضلي اخوك نايم يا حرام، علي الحرام علي الحرام، لو النوم بجيب ترقية هلا اخوك صار المدير العام. شو يا ابو العيال بدك تمضي لي اياها 24 ساعة على الاخبار؟ حرام عليك، شو مشان هالجمال؟ ريح حالك شوي، شكلك مثل يلي عم بفاوض بالامم المتحدة. يا ابني يا حبيبي تحرك من مكانك شوي، يخرب بيتك، اطلع شم هوا، طلعت ريحتك. شيلي هالسماعات من اذانك يخرب بيتك، العمى حاطيت لي هالسماعات 24 ساعة، ولك بلكي صار شي بالبيت، شلون بدك تسمعي؟ شو جوزي؟ ساعة قدام المراية؟ شو وين رايح؟ عندك اجتماع؟ نيالها لهالمراية، والله والله لو المراية بتحكي كانت قالت تكسروني، يخرب بيتها شو حمارة هالمراية. على شو عم بتدور؟ أنا بدور معك. بالله بالله ما نسيت أصلا على شو بتدور؟ أخوك راح يجيب لي كاسة مي وصار له ساعة عم يتفرج على ال reels، ساعة. اسمعوا كلياتكم، ارحموا لي هالبراد شوي، كل شوي رايحين جايبين لي أكل، رايحين جايبين لي أكل، شو مفكرين الأكل جوا البراد بتكاثر لحاله؟ والله يا هالعيلة إنها عالمية، كل واحد مشغول بشغله، وأصلا مو عارفين بشو مشغولين. من دون حلفان يا عيلتي إنه لو في جوائز للكسل نحن بناخذ أول 3 مراكز. أبدا. انتبهتوا معي انه الغرفة فيها 5 اشخاص بس الانتاجية بس لشخص واحد، يعني ال4 اشخاص على الفاضي موجودين. والله والله لو الحكي بمصاري كنت صرت مليونيرة. ولكم ليش كلكم ساكتين؟ احكوا شيء، ولكم احكوا ورجوني انكم عايشين. يا جماعة الخير اكتشفت انه انا مو ام، انا بس شغلتي اتفرج عليكم واتحسر بس. كل واحد يتحرك من مكانه لشوف العمى شو تماثيل، يخرب بيتكم من حالكم.